لا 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 لا. حطي étampe l'agence على هول. This is child labor. شو يعني child labor؟ I just hate the office, Mom. I really do. بتعرفي شو؟ What? أنا كمان ما بحب المكتب. Auberge Orientale؟ لازم تعطيني سعر أحسن. مدام خوري، أنا دايماً بعطيكي أحسن سعر. ما بقى في ينزل أكتر من هيك، مش معقول يعني. أنا بيطلع لي بس 20 دولار من هيدا ال ticket، وقعدت ساعتين امبارح تولك على اللي بدك إياه. okay خلاص، إذا أنت هيك بدك، في agence جديدة فتحت وعنده كمبيوتر مش مثلك. بحكيكي إذا في شيء. حياتي. نحن كيف بدنا ناكل إذا كل العالم بيروحوا عند هيدا اللي عنده كمبيوتر؟ ما في مصاري زيادة نعمل publicité. Bonjour Voyage Oriental، هدى معك؟ ايه ايه okay يلا bye bye. هدى هدى هدى. اهلا. سليم اختفى الاسبوع الماضي. شو؟ وما حدا عم يقدر يلاقيه. شو؟ لك خيي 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 سليم ببيروت. شو عم تحكي؟ راح على الشغل الاسبوع الماضي وما رجع البيت. كل الناس فتشت عليه وما حدا شافه. الماما والبابا انجنوا، اكل مش قادرين ياكلوا. ومرته. لحظة لحظة، اقعد. ومرته. اقعد. شو هالقصة؟ هدى please بدك تلاقي لي ticket على بيروت بأسرع وقت، بدي اروح ادور عليه، عنده اولاد. ايه ايه هلا هلا. عفوا. Bonjour Voyage Oriental. رعد؟ شو؟ امتى؟ شو في؟ شو صار؟ شو صار؟ صار في انفجار بمطار بيروت اليوم الصباح.